شبيك ضعفت؟ شبيك سمنت؟ شبيك لتوا ما جبت صغار؟ عندك برشا متزوجة. شبيك تعرفش طيب؟ شبيك ما ترعش على الصغار؟ شبيك تخدم برشا؟ يا اخي قديش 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 خدمة هذه. وبرشا حاجات اخرين كانوا من الحاجات اللي برشا عباد قالوهم لي في حياتي، و I'm sure انه انتم aussi ثم برشا حاجات من الحكايات هذوما تحكيوا لكم وقالوهم لكم. ما ثم حاجة ديما نحب نسألها، ساعات ساعات الحق نتجرأ ونسألها وساعات نتجرأ ما نسألهاش. يا لندرا كنتي تقول لي شبيني ضعفت، ما تعرفش أنا حسب قولك أنا في باليش بروحي راني ضعفت. تقول لي شبي وجهك مسلول، ما تعرفش لي أنا نجم نكون بالرسمي بالحق تعبة وحاسة بروحي وجهي مسلول وما عينيش بشكون يقول لي أنا وجهي مسلول. شبيك تخدم برشا؟ حسب قولك أنا في باليش أنا نخدم برشا ونتعب برشا، وماذا بيا كان نخدم أقل، ما الغالب معناتها هذاك متطلبات الحياة. ساعات نقول معناتها السؤالات هذيا معناتها كي انت تسألها في شنو تزيدك وفي شنو تنقصك وفي شنو هكا تبدل لك حياتك. ساعات تقول OK، خمم فيهم السؤالات هذوما وقول est-ce que نسألهم ولا لا. ولدك نجحش في الباك؟ بنتك نجحتش في ال sixième؟ قداش جاب معدل؟ شكون قالك عليا انا نحب نقول قد ولدي نجح ولا ما نجحش، قداش جاب معدل، قداش بيجيب معدل؟ نجم يكون ما نجحش بالكدا، نجم يكون جاب معدل ضعيف. ما نحبش انا نقول. علاش انت بالسيف تخليني تحطني في موقف حرج وتحب تقول لي تسالني سؤالات اللي ما نعرفش نجاوب عليها؟ نقول لك حاجة تخصك ما تخصكش، نقولها لك ما نقولها لكش. شكون قال لك انا ولدي يحب ولا بنتي تحب اني نقول شنو هو المعدل نتاعو ولا شنو النتائج نتاعو؟ At the end of the day هذه معلومة نتبعه هو مش تبعني انا. So anyway، معناتها اللي حبيت نقوله today، كما تعرفوا ديما نحكي عليهم الحكايات هذوما، امان let's stop these type of questions. خلينا نوقفوهم هالسؤالات هذوما، خاطر لا يزيدوا لا ينقصوا، لا يزيدوا المعلومة للانسان اللي يسالهم ولا بالحق معناتها يعاونوا الانسان اللي قاعد يتسال. Donc ماذا بينا كلنا قبل ما نسالوا اي سؤال من هذا القبيل على الشكل ولا على ال behavior ولا على attitude ولا كيفاش تتصرف، نحاولوا نخموا ونقولوا يا لندرا انا نحب شكون يسالني السؤالات هذوما ولا فك عليا من غير ما نسالهم، على خاطر هذه سؤالات انا ما تخصنيش وما عندي علاش نسال عليهم.